صوت الصحافة، نبض الخبر. يعود اسم المغرب ليتصدر واجهة الأحداث الكروية الكبرى بعد الكشف عن عرض رسمي لاستضافة نادي برشلونة في مباراة ودية أمام فريق محلي ضمن تحضيراته لموسم 2026-2027، وهي الخطوة التي تعكس المكانة المتنامية للمملكة كوجهة عالمية وقدرتها التنظيمية العالية، خاصة في ظل ضيق الجدول الزمني الذي يمنع النادي الكتالوني من خوض جولة صيفية تقليدية بسبب انتهاء كأس العالم في يوليو، مما جعل المغرب الخيار الأقرب لوجستيا وجماهيريا لتأكيد جاهزيته الدائمة لاستضافة الفعاليات الرياضية الكبرى. وقد اعتمد مجلس إدارة النادي خطة إعداد تبدأ بمعسكر مغلق في مرافق سان جورج بارك بإنجلترا نهاية يوليو، يتخلله خوض مباراتين وديتين، الأولى في كينيا أمام ليفربول الإنجليزي، والثانية في المملكة المغربية مع دراسة دعوة أياكس أمستردام للمشاركة في كأس خوان غامبر، بينما تستعد الأندية لموسم استثنائي ينطلق في غشت وسط تعديلات مرنة على مواعيد الجولة الأولى لمراعاة راحة اللاعبين الدوليين المشاركين في المونديال، وصولا إلى انطلاق دوري الأبطال في سبتمبر الذي سيختتم منافساته في مدريد صيف 2027. وعلى الصعيد الفني يعيش برشلونة فترة من الهيمنة المحلية الواضحة تحت قيادة هانز فليك، حيث يقترب من حسم لقب الدوري الإسباني بفارق نقطي كبير عن غريمه ريال مدريد بفضل تألق الشاب لامين يامال. ورغم الخروج من ربع نهائي دوري الأبطال أمام أتلتيكو مدريد، إلا أن الفريق أظهر تطورا كبيرا في أدائه الهجومي واعتماده على مواهب لاماسيا، وهو ما دفع الإدارة لتجديد الثقة في فلاك بعقد يمتد حتى 2028 لمواصلة المشروع الرياضي الذي توج بلقب السوبر الإسباني في مطلع العام. صوت الصحافة، نبض الخبر.